السلام عليكم ورحمة الله الإخوان. كما كتشوفوا كاع عطينا خيتي هاد البيطون هذا. أول حاجة protège-liquette كما كتشوفوا هي بجوج. هنا نضاضر، casque ديال الودنين، هادو مهمين في العمل. بالنسبة يعني الوقاية ومسائل ديال السلامة، كيما نحاول الإنسان ياخذ مسائل ديال السلامة هما الأولى، عاد باش يمكن ليه يقوم بالعمل ديالو، باش إن شاء الله ملي يسالي بخير وعلى خير إن شاء الله، وما تكون عنده حتى شي حاجة. حتى لا قدر الله شي حاجة، بعدا الإنسان راه داير شوية ديال الوقاية. بالنسبة للعمود حتى هي كذلك، ها هي العمود ضروري، أي واحد كيخدم ضروري يخدم بال cache. هذا cache كيلعب واحد الدور كبير في الوقاية ديال من الحوادث، تهرس ال disque الله يحفظ، ولا يطيح شي شظية ولا هذا. المهم هذا ضروري في الوقاية. وتبارك الله عليكم.